هذا واحد الحلاق مزوج، جا عنده واحد خينا ويقول لي شحال كاين قبل مني؟ قال لي كاين قبل منك 6. قال لي انا غادي نمشي نقضي واحد الغرض ورجع عندك. هي هذيك مشى ما جاش. جا عنده النهار الثاني ويقول لي اسمح لي راه كان عندي واحد الغرض، داك الشيء علاش انا ما رجعتش. قال لي ماشي مشكل. قال لي درك شحال كاين من قبل مني؟ قال لي قبل منك كاينين 8. قال لي صافي انا غادي نمشي نقضي واحد الغرض بالزربه نكون عندك. هي هذيك مشى ما رجعش. جا عنده واحد اليومين وهو يقول لي غاسمح لي ديك النهار انا كنت مشغول بزاف بزاف، دابا قول لي شحال عندك من واحد قبل مني؟ قال لي قبل منك كاين 12. قال لي اللهم بارك. قال لي انا غادي نقضي واحد الغرض بالزربه وغادي نرجع عندك بكل رجله. قال لي صافي ما كاين حتى شي مشكل. هي هذيك مشى الحلاق وهو يقول المتعلم ديالو، قال لي سير تبع لقى هاد خينا شوفوا فين كيمشي. مشى تبعو، ملي رجع هو يسولو الحلاق، قال لي داك خينا فين كيمشي؟ قال لي كيمشي لدارك. هاي المرأة المغربية ديما مدخلة راسها وتقول لك اسيدي دارنا، بقعتنا، حوايجنا، فلوسنا، الا الذهب كتقول لك ذهبي. هاي جاتني خدمة نخدم dentiste وما بغيتش، لحقاش ما كنحملش شي واحد يحل عليا فمو. هذا واحد لفقي مشى للمرسى، بان لي واحد خينا كيديماري في الفلوكه وغيشي الطريق يدخل للبحر، هو يقصدو قال لي عافاك ديني معاك للبحر. هو يقول لاش الفقي انت اش بينك وبين شي بحر؟ قال لي سير انا كنترزق الله وغادي ندخل تما اللوح الفاس راني غنغرق بزاف. وقال لي الا دخلتك معايا تقدر تقيا راه البحر واعر. قال لي عديني معاك. هو يركبو تم غادي هو وياه، يلاه يلاه ضربوا النص في الطريق غرقوا شويه الفقي. هو يقول من الفلوكه، قال لي بغيت نسولك. قال لي سول. قال لي كتسلي؟ قال لي لا. قال لي صافي حياتك كامله مشات باطل. امو الفلوكه طلع عليه الدم تم غادي يلاه يلاه يلاه. كتعرفوا البحر داير بحال الدري الصغير، هي هذيك تقلب البحر هاجو المواج. مول الفلوكه هو يدور عند الفقي، قال لي سي الفقي كتعرف تعوم؟ قال لي لا. قال لي حياتك كامله مشات باطل. هادي واحد المرأة سولت راجلها قالت لي جا هادوك الميساجات اللي كانوا كيجوك بالليل ديالاش؟ قال لي راه ديال اتصالات. وقالت لي اتصالات كتقول لك ما نقدرش نعيش بلا بيك. قال لا لا غا هددتهم باللي غنرجعو ينوي. اي هادي واحد الشيبه كتعاود البراد، قالت لي البارح مشيت على الطبيب ولقى فيا المرض الخايب. قال لها شنو هو هاد المرض؟ قالت لي راه صاف فيا السيده. قال لها سرك، هادشي مره مع نعناع الملقم، هادشي مره مع الزعتر، هادشي مره مع نعناع البور. قالت لي وعلاش شكون اللي كيسمعنا من غيرك يا قويويد؟ اي واحد الدريه كانت زوينه بنت جيراننا، بغيتها وعشقتها ولكن مسكينه ماتت. وعشقت واحد الدريه بنت عمتي طاحت من سطح وتهرسات وماتت. اي وعشقت واحد الدريه كانت صديقه ديالو بقيت كنبغيها، في الاخر مسكينه حتى هي ماتت. وعشقت واحد الاستاذه ومسكينه حتى هي غرقت في البحر وقالوا لي ماتت. ودابا كنحس باللي كنبغيك انت هي اللي كتفرجي فيا. اي هذا واحد خينا كيجمع الاوراق ديال ال passeport وخاصو ملف باش يدير فيه الوثائق. امشي عند مول الحانوت قال لي عندك شي dossier؟ قال لي اختك يلا ركبت دركا في الرونج روفر. هاي هذا واحد خينا قال صاحبو قال لي بغيتك تسلفني واحد 6000 درهم راه كتسالها ليا الضريبه هادي عامين وإلا ما عطيتهاش ليهم غيدخلوني للحبس. هو يقول لي صاحبو قال لي الدولة معاها البوليس والعسكر والجدارمية والسلاح ومعاهم القضاء والقانون وجرجرتيهم عامين، أما أنا إلا سلفتك غادي تجرجرني حتى القبر. هاي مع هاد البرد هذا ترجل حتى تعيا وفي الاخر غادي تلبس كولون ديال العيالات تحت السروال. واحد خاينه مصيفط لواحد خيتي message قال لي هتزوجي بيا وانا نطيب ونعجن ليك. قالت لي الطبخ والعجينه موضه قديمه، شوف واش كتعرف تولد. شي باغي يخوي البلاد، وشي باغي يغلاض، وشي باغي يضعاف، وشي باغي يتزوج، وشي باغي يطلق، واللي جالس من الخدمة باغي يخدم، واللي خدام باغي congé. وانت ولدتي واش بغيتي؟ قول قول نحقق لك، قول. شوفوا الارتباط عندنا في المغرب كيفاش داير. اولا التعارف، هو يهدر وهي تسمع. في الخطبة هي تهدر هو يسمع. في الزواج يهدروا بجوج والجيران يسمعوا. هادو واحد الربعة ديال السكيرية اتفقوا يديروا شي قصارة من داك الشيء. واحد جاب الشراب، وواحد جاب العشاء، وواحد جاب الدريات، والاخر ما جاب والو. هما يجريو عليه قالوا لي سير راه ما غتقصرش معنا تجيب شي حاجة. هو يمشي جاب لي من بوليس وجا. هاي المرأة بعد 20 تزداد جمالا، وبعد 30 تزداد أنوثة، وبعد 40 تزداد جاذبية. أما الرجال يا أبو صلعة يا أبو كرش. اشوفوا الدريات اللي فيكم كتبغيني وبغات تسحر ليا باش نولي نبغيها، غير ملي تسحر ليا تكون الشغل مزيان، ماشي تسحر ليا وتخليني هبيل ضيع في الزنقة كنعض في العيالات. كاينه اللي تزوجات راجل وزاد ليها في الزين زين، وكاينه اللي تزوجات براجل وزاد ليها في العمر سنين، وكاينه اللي تزوجات وتلف لطاسيلتها السبت من اثنين. اشتعال القلب ديال المرأة داير بحال ال train عدو عنيشان، ماشي بحال القلب ديال الراجل داير بحال ال car كل مرة هاز وحدة. قالت لي رانا خسرت على راسي 20,000 في الصالون عا باش نبان لك زوينة. قال لها كون عطيتيني 20,000 نشريها عبوي الريت، حق الله العظيم تتباني لقيتي هي هيفاء وهبي. هذا واحد الراجل تخاصم هو ومراته، هو يقول اشنا هي الكلمة اللي غادي نقولها ليها باش ما يجيهاش النعاس كامل وتبقى فايقه حتى الصباح. هو يقول لها سيري يا الشارفه سيري يا اللي والده 5 ديال الدراري، وهي تقول لي تصبح على خير وبألف خير يا حتى اللي ماشي بواهم، خلاته هو اللي ما جاش النعاس. هاي قال لي هادشي راكي هي الوردة الوحيدة في حديقة قلبي، وتيقات المسخوطة. على عمرك شتي شي حديقة فيها وردة وحدة يا البقرة؟ هادي واحد المرأة قتلت راجلها وما يجوا البوليس ملي وصلوا عادوا الى ال commissaire ديالهم، هما يقولوا لي راه لقينا السيدة اللي قتلت راجلها لحقاش كانت كتجفف ويدخل بصباطو للدار. هو يقول لي مشديتوها، هما يقولوا لي مازال كنتسناو النار تنشف. هاي اهددها باش تجيب لي الفلوس ولا غيلوح تصاورها في الفيسبوك. مشات الحمام صورت ليهم ام مكسله حدا البرماق وقالت لي تلوح اللوح. هاي انا راه بالعاني ما بغيتش نطفرو، حيت قالت لي الوالدة الا طفرتي تعالى دفل عليا. مولي انا مسخوط نمشي ندفل على امي. هادي واحد المرأة قالت لراجلها، قالت لي شوف السي عبد الرحمن راني قنطانة بزاف بزاف اليوم. قال لها هزي التليفون وعيطي لامك دبو في دارنا غتفاجئي.